قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم بس غريب بيدير متجر إضاءة غريب بينجذب ليه أشخاص وأرواح كمان. فيا ترى إيه قصته؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ قبل شهر مع البنت دي وهي نايمة، بس بيجي لها شخص بيخبط عليها وهي بتكون خايفة تفتح أصلا، وبتروح تشوف مين. بتلاقي حد بيحاول يدخل وبتفكر في إنه حبيبها اللي فات، بس بيفضل يخبط فبتزعق فيه وبتبكي. ولما بتحس في إنه مشي بتروح تشوف ومش بتلاقي أي حد. وفجأة في كائن بيروح يجري عليها على طول وبيرميها من فوق، بيكون كائن غريب. فنروح للشاب ده واللي اسمه كواك وهو راح يركب الباص، وبيكون بيهرب من شخص، بس الشرطة سيك بيجي وبيوقفه، وبيكون عاوز الكل يخرج. هو بيحاول يتخفى منه وبيقول ان في ست ماتت باختناق عن طريق القصد. هو بيتهمه وبيكون سامع، بس بيشوف لي ماشية وبيتصدم. فبيسلمه للشرطة، بيروح بيلاقي ان في مشكلات كتيرة بتقابله. فبنروح الراجل الكبير ده اللي بيكون بيتفرج على التي في، بس في شخص بيروح له. فسيك بيروح يشوف القضية اللي اتقفلت لمقتل البنت اللي ظهرت في الأول، وبيكونوا معرفوش يحلوها. وبيلاقي ان الولاعة بتاعته مش شغالة، وبيشوف ان في شخص بقى بريء وبيمشي. وبيتكلم مع مساعده علشان في راجل مات فجأة عن طريق سكتة دماغية، بس حاسين في ان في شخص هو اللي عمل كده عن قصد وبيمشوا عشان ياكلوا. فبيعدي الوقت وبيكون راح لمكان موت الراجل، وبينبه على المساعدين دول اللي شايفين في انه بيلاحظ كل حاجة. وبيكون شاطر في عمله وبيعرف يحل كل حاجة حرفيا. فبيدخلوا الجثة اللي مكانها دي وشايفين انه اتصاب بسكتة قلبية، بس ده بيكون مش باين عليه خالص، وكمان مش باين عليه اي علامات ضرب. وبيشوف انه اتصل بكل اللي يعرفهم قبل الموت، بس سيك بيكون مش قادر يقتنع انه مات بسكتة قلبية وخلاص. وبيلاقوا ان في قنوات غريبة موجودة معاه، وبيفكروا في ايه اللي جابها. فبيروح البيت وبيجهز نفسه، وبيتخيل زوجته وهي بتجيله وهي فرحانة علشان في احتمال انها تكون حامل. فبيروح يقعد لوحده وبيفتكر وقت ما كانوا بيختاروا اسم ابنهم، وبتفتكر في الاسم، بس بيروح عشان العمل على طول. فبيعدي اليوم وبيروح ياكل، وبيفتكر الراجل اللي مات في مكانه، وبيروح عشان يلاحظ ظهور حاجات جديدة. هو بيعرفه ان اكيد حصل له نوبة قلبية واهل رفض التشريح بتاعه، بس سيك بيكون بيفكر في كيفية موته. فبيروح ياخد خريطة للحي اللي مات فيه رغم ان القضية اتقفلت. ومساعده بيلاحظ في انه مش بيسكت خالص، وده علشان هو وحيد فبيفكر في اي حاجة وخلاص. فبيروح يمشي وبيسأل في الحي عن كل حاجة، وبيسجل وبيروح يسأل كل المطاعم وبيستبعد اللي مش شاكك فيهم. فبيوصل للمكان الغريب ده واللي كل حاجة فيه قديمة شوية، بس بيدخل المطعم والشخص اللي بيجهز الطعام وبيطلب الطعام المفضل ليه، بس بيروح يلاحظ كل حاجة موجودة والحاجات اللي عنده. وبيلاقي في انه مخبي في انه مطعم صيني، وبيسأله عن خدمات التوصيل اللي بيقدمها، واللي بيشك في الشخص ده علشان يوصله طلباته وما عملهاش اصلا. وبيعرفه نعتبر الوفاة دي مش طبيعية علشان تعبيرات وشه مش بتدل على كده خالص. وعاوز يعرف اللي حصل، وبيشوف ان على طول كان غير معتاد، وان في شخص جاله كان بيعرج وعرف انها صلصة الطعام، وعاوز يعرف ان هو القاتل ولا لا، وعشان كده بيروح يعرفه نفسه. وبيفضل ينكر ان هو ما قتلش اي حد، وبيقرر انه يراقبه على طول. وكم صاحب المطعم ده بيكون مش طايقه حرفيا. فساك بيروح يفكر ازاي يكشفه ويوقفه، في حين ان بيكون الشخص ده بيجري ورا الست دي واللي بتحاول الهروب منه. بس سيك بيجي وبيمسكه، وبيفكر في انه بيحاول قتلها من تاني، بس بينكر وبيستغرب انه عارف يشوف الست ده اصلا. فبيركز فيها وبيبص له، بيلاقي في انها البنت اللي ماتت مخنوقه في بيتها، وبيكون شكلها متغير، وبيعرف انها ميته اساسا. وفجاه كان بيعرفه ان المفروض ما تبقاش هنا، وعشان كده بيطاردها. وبيروح بيحاول يجري وراها، بس هو بيمنعه بيمسكه، وبيصدم من تغيير لون عينه دي. فبنروح لجونغون متجر الإضاءة واللي موجودة هناك. وفجأة سيك بيجوا بيعرفوا في إن مع الشرطة، وبيدور على شخص وجايز يكون هو عدى من هنا أصلا علشان المتجر ده مفتوح على طول. وجونغون مستغرب منه، بس اللي بتيجي تمشي بيشوف الدم اللي بيقع من الشنطة وبيوقفها، وبتعرفه إن دي حاجة طبيعية عندها. وبيفتكر مراته وبيروح يكون حنين معاها، وبيديها الجاكيت بتاعه عشان المطر اللي لسه شغال بره، وهي بتاخده طبعا. وبتروح تمشي على طول وسط متابعة من جونغون، وبتروح تمشي بالفعل. فجايون بتكون لسه بتجري بعد ما شافت الست الشبح دي، وبتفتكر في انها عايزة مصباح زي ما ماما طلبت منها، وبتروح تجري تاني. فدي بتكون ماشية وبتعدي من جنبها، وبتكون بتمثل في انها ما شافتهاش، وبتوصل جري على طول. فبتوصل لجونغون بيخليها تروح البيت عشان ماما ما تقلقش عليها. فاسك بيكون شايف ان المكان ده غريب وانه جذبه، وبيركز في كل حاجة، وعشان كده بيعرفه في انه ازاي عارف المتجر اصلا. فبنروح لمركز الطب للطوارئ مع وانغ سوك الدكتور اللي بيوصل علشان يبدأ العمل. ومساعدته دي بتكون محضرة كل حاجة، بس بيلاقي ان التابوت ده قديم فيكفنوه هيودوله مشرحة احسن.
وبالفعل بيروح يشتغل وهي بتكون بتفحص الجثة، بس بتترعب انه بيطلع صوت فبيهديها علشان ده صوت الغازات اللي بتكون موجودة وبلاش تخاف وتعمل اي حاجة، وبيخليها تساعده وبيكفنه، ولما بيخلصوا بيخليها تروح تكلم عيلته، فبيروحوا الميت ده بيسأله في انه توفى ولا لا، وهو ما كانش عاوز يتوفى كده وبيروح يعيش بسلام علشان الموضوع معاه مش كده وانه مش متقبل موته ده، وهوانغ شايف انه في مرحلة عدم التأقلم وانه هيروح في مكان احسن دلوقتي، وبيروح يدخله المشرحة لغاية ما بياخده وبيلاقوا انه وحيد وبيتبسط جدا، وهوانغ بيطمنه في انه يكون كويس وهينسى كل ذكريات المكان ده وبيدخله وبيمشي، بس في جثة تانية ست كبيرة بتكون بتبكي جوه علشان محدش استلمها خالص، فبنروح لكوان اللي بتوصل عشان تروح العمل بتاعها وبتمشي في المكان الضلمة ده، بس بتحس في ان في حد ماشي وراها ومش بتلاقي والكاميرات مش جايبة حاجة، فبتروح الاسانسير والشخص ده بيروح معاها وباين في انه غرقان من المياه كده، وهي بتتكلم معاه بتسأله عن الطابق اللي رايح فيه، واللي بيكون الشخص ده اسمه وسون غوون، وبتعرفه ان الدور اللي رايح له والعناية مركزة ومش مسموح ليه يروح، وان في مرضى كتير هناك ولسه مش عارفين هيفوق ولا لا علشان هم في حالة صعبة، وبتخليها حزينة وبتكون مرتبكة وبتقول في ان الامر معتمد على رغبة المريض اصلا، وفجأة بيبكي وده بيخلي الاسانسير كله اتملى مياه، وهو بيكون المياه بتيجي منه وبتترعب بشكل كبير وعايزاه يبطل يعمل كده ومش عارفة تطلع بتكون بتغرق وعاوزة تكون كويسة وبتكون بتموت وهي شايفاه زي ما هو، بس انا بتوصل وبتشوف ان مفيش اي حاجة حصلت وبتمشي، فبتروح ترتب نفسها وبتجهز للعمل وهي بتبكي وبتفوق نفسها على قد ما تقدر علشان تنضم لفريقها من تاني، فبتروح للمريض ده بس يو بتوديها لناس تانية، فسيك بيكون بيسأل على الشخص اللي ممكن يكون معدي واللي بيكون زي عيون القطة كده وبيحصل له في ان عينه بتتلخبط، ومن الواضح ان سيك مش بشري هو كمان، وبيكون مش عارف ان ايه اللي جابه للمتجر، وجونغون مش عارف هويته ولا عارف هو ايه، هو بيقرر يخليه يفضل عشان هو المكان الوحيد المحمي من المطر وبيفضل، فيو بتتكلم مع بقى الممرضات اللي تعبوا من كتر العمل، وبيخلي كوان يروح يهتم بمريض مدمن الخمر ده اللي بيشرب جدا ومش عايزين انه يخرج عشان يرجع لهم تاني، وبتخليهم ياخدوا استراحة، فكوان بتخلي هيو توافق انها تتولى امر المريض ده، فجو بتكون ماشية ومروحة واللي بتقابلها وبتصدم منها وبتعرفها في انها تروح تشتري المصابيح على طول على حسب طلب امها وبتخليها تمشي وتشك فيها، فكوان بتتكلم مع مدمن الخمر ده اللي بتلاحظ في انه بيشوف شخص هما مش شايفينه، بس بتعرفه في انه ممكن يكون بيشوف حاجات مش موجودة، وطالما هو في العناية فاكيد شاف شخص ممكن يكون بيحاول يعيش، وبيفتكر وقت ما كانت هتمشي وبيكون خايف جدا من الضلمة، وبتعرفه ان الشخص اللي شافه هي شافته برضه علشان هي اتعرضت لحادث وكانت زيه وما عرفتش تتأقلم غير بعد فترة، وما ممكن يشوفوا اشخاص بين الحياة والموت ومش بتقدر تعرف هم بشر ولا اشباح، بس في اختلاف فيهم وانها شافت شخص بين الحياة والموت وقررت تروح تهتم بيه علشان هو بيعاني من ظروف صعبة كده، وبتخليه بلاش يستسلم علشان يقدر يعيش زيها كده، وان لو كان سمعها فيبقى يرد عليها وقت ما يحب، وبتكمل وبتعرفه في ان الحادث اللي حصل لها كان بسبب شخص مخمور فلازم يخلي باله، فجو بتكون ماشيه ومش عارفه ايه اللي بيحصل معاها الايام دي، وفجاه بتشوف الشخص اللي بيدور على كلب واللي بيكون شبه برضه، وهي بتسمع كلام جونغون علشان تتاكد في انه غريب ولا لا وبتمشي على طول، فانا بيكون الشخص ده كل مستغرب انه لسه متمسك بالحياه كده، وكل الناس اللي متمسكين بالحياه والاشباح موجودين لسه مكانهم ومش عارفين يعملوا ايه غير انهم يتكيفوا على الوضع اللي هما فيه، وخصوصا ونغ الشاب اللي ما كانش عارف ده وعاوز يخرج من اللي هو فيه ده، فهنا الشخص ده بيكون بيسمع اغاني او بيتخيل في انه بيسمع اغاني، وحرفيا كل الاشباح دي بتكون في المشفى وروحهم بتحاول في انها تعيش وارواحهم بين الحياة والموت وهيرجعوا لما يلاقوا المخرج من اللي هم فيه ده، وحتى سيك بيكون موجود برضو معاهم واللي بتابعهم كلهم هي كوان وعارف بحياتهم، والحياة في المشفى بتستمر زي ما هي عادي، فجو بتوصل البيت لأمها اللي بتكون المصابيح بتاعها بايظة واللي اسمها جونغ يوهي، وبتقول لها كل اللي حصل في يومها ده وكانت خايفة كتير، وبتشرح انها معرفتش تشتري المصباح ده بسبب كده وبتحضنها ومش بترد، بس ده عشان امها بتكون ماتت اصلا واللي معايا بتكون روحها وبتحضنها، وفي شخص بيكون متابعها وشايف اللي بيحصل، والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي، تابعونا، سلام.